الضعف وكثير من التحديات وكثير من المهددات، دايرين نقاط القوة كلها نفعلها، ونقاط الضعف نبقيها قوة، ودايرين نمشي قدما. وزي ما عارفين إنه المنتدى دائما بيناقش حلقة من كل حلقاته تناقش قضايا في محاور مختلفة. محورنا اليوم عن العمل الخارجي، وتعلموا جميعا إنه العمل الخارجي يعني مهم شديد، والتعاون الدولي والعلاقات الدولية ومطلوباتها شنو في ظل الواقع زي نحن عايشين المعقد والصراع العالمي والأوضاع والبروتوكولات والمعاهدات والمواثيق الدولية. بالفهم ده كله المرأة عندها دور كبير وعندها مساحة كبيرة، وحققت في الجانب ده مكاسب كثيرة. نحن دايرين الليلة إلى أي مدى المكاسب كانت شنو والفجوات كانت وين، ومن هنا الأمانة بتاعت الخارجية تقوم تضع لنا شنو الرؤية المستقبلية في إننا كيف نتجاوز إخفاقات الأداء الضعيف لأداء أقوى وجميل. معانا في هذا اللقاء أختنا أسماء تيا، أمين دائرة العمل الخارجي أو العلاقات الخارجية بحزب حركة المستقبل للإصلاح والتنمية. ونحن الليلة دايرين نستمع لما تقدم لنا في دور المرأة في هذا المجال، وبمفهوم المنتدى دايرين ندير حوار على أساس إنه نخرج بمخرجات يعني تقودنا لقدام وتودينا الأفضل. برضو بعد قليل حيشرفنا أمين أمانة الأمانة الخارجية في حزب حركة المستقبل، وإن شاء الله يعني تتكامل كل الرؤى وكل الأهداف ونتوافق لكيف تعمل المرأة في العمل الخارجي. اتفضلي أختنا أسمتية. شكرا. طيب، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نرحب بالدكتورة الأستاذة سلام إسماعيل، أمينة أمانة المرأة لحركة المستقبل. نرحب بكل الأخوات بمقاماتهم الثانية في هذا المنتدى السابع، ونتمنى إنه نخرج منه مخرجات تخلينا ناخذ الخط السليم في خطتنا وفي تخطيطنا للمستقبل إن شاء الله. يمكن أمانة المرأة بتهتم بالعمل الخارجي، لذلك هناك دائرة مختصة بالعمل الخارجي، وأهمية الدائرة بتمثل لنا في العلاقات الخارجية بالتركيز على التنسيق والتشبيك مع كافة المؤسسات ومنظمات المجتمع المدني على المستوى الوطني، وعلى منظمات الأمم المتحدة سواء كانت منظمة UN Agency أو منظمات الإقليمية. يمكن بالإضافة لوضع الخطط والسياسات، الأمانة ذاتها هي المنظمة وضع الخطط والسياسات على العامة لتنفيذ على مستوى الأمانة. عندنا هدف عام كبير جدا بنهتم بمتابعة وتوجيه السياسات تحت الحركة وبرامج عبرها بتهدف لمتابعة حسن التنفيذ على أرض الواقع، لأنه دائما في تحديات كبيرة جدا لأمانة العلاقات الخارجية، ويمكن دي واحدة من الحاجات احنا ساعين في إنه مستقبلا كيف يبدأ التحسين في عمل العلاقات الخارجية. عندنا الأمانة أيضا فيها بتهتم بوضع السياسات بتساعدها في المشاركة الخارجية، ووضع السياسات التي تساهم في وضع الحريات والديمقراطية. يمكن الفترة دي بالذات احنا محتاجين في انه كيف الناس تسهم في وضع الحريات والديمقراطية في الفترة الجاية، ومتابعة الحلقات الخاصة بالمؤسسات، لأنه دائما بنلقى انه العمل الخارجي كل الحلقات التابعة للمؤسسات بتتبع للعمل بصورة كبيرة جدا. في محاور رئيسية بتشتغل فيها الأمانة هي محاور العلاقات الخارجية، بالإضافة لمحور الإنسان، حقوق الإنسان، ومحور التعبئة الدولية. يعني دائما إحنا بنركز في الجانب بتاع إنه كيف الناس تقدر تنفذ كل المناشط الخاصة بالأمانة في المستويات المختلفة. يمكن في شراكات من قبل المرأة، وده يمكن دور المرأة في العمل الخارجي. في شراكات كبيرة جدا هي كانت على مستوى السودان في إسهام مشاركة المرأة في ميدان العمل الطوعي. يمكن بدأت بعدد 3 في الثمانينات، كان في عدد 3 منظمات مجتمع مدني على أرض الواقع، ويمكن كان بتنفذ سياق عمل المرأة.
زادت لعدد 25 منظمة، والآن الناس لو عملت يعني دراسة عامة كده للوضع الراهن بتلقي إنه عدد منظمات المجتمع المدني المشاركة فيها المرأة كبيرة جدا، وتقدم في الجانب بتاع عمل المرأة. كل العمل ده احنا بنتكلم فيه بخطة استراتيجية. الخطوات الاستراتيجية بالنسبة للعلاقات الدولية، أول حاجة كيف الناس تحلل الوضع الراهن أو فيه البيئة الداخلية بتتمثل في العمل الخارجي في أمانة المرأة اللي فيها نقاط القوة ونقاط الضعف. احنا ساعين في الأمانة في إنه نطور من نقاط الضعف وتحسينها لنقاط قوة عشان تساعدنا في خططنا نحن مستقبلا، نحن كيف نقدر نخطط في داخل الأمانة وفي داخل الدائرة بننفذ بها لحركة المستقبل. عندنا في نقاط بتاعت نقاط القوة ونقاط الضعف في داخل الأمانة، بالإضافة لأنه في تحديات كبيرة جدا متمثلة في البيئة الخارجية. في البيئة الخارجية عندنا الفرص المتاحة الآن كبيرة جدا، يمكن مشاركة منظمات المجتمع المدني بالإضافة للمساهمة من منظمات الأمم المتحدة اليو ان ايجنسي والمنظمات الإقليمية، دي بتساعد كثير جدا الفرص المتاحة الممكن أن احنا نستفيد منها في المستقبل، ونستفيد منها في الموارد اللي ممكن احنا نطور بها الجانب بتاع الأمان ونطور بها العمل بتاع المرأة في داخل الأمان. في تحديات والمهددات الموجودة هي دائما بتكون خارجية، ودي برضها الناس بتسعى في انه كيف نحن في المشاركات الخارجيه والمساهمات بتاعتنا في انه كيف نقلل من المساله بتاعت التحديات والمحددات الموجوده، وفي رفع اسم السودان بصوره كبيره جدا وتقويته والسمعه الموجوده وكيفيه تداول المعلومات في داخل السودان. عندنا دراسات مرتبطه بالجانب الاجتماعي، ودي برضه بتساعدنا كثير جدا في البيئه الاستراتيجيه، وعندنا الجانب السياسي والجانب الاقتصادي، دي برضه واحده من التحديات الموجوده في انه احنا محتاجين في انه مستقبلا كيف احنا نقدر نتابع العمل الخارجي في داخل الدائره وفي داخل الامانه تحت المرأة. عندنا بالنسبه لاهم العوامل المؤثره في تخطيط العلاقات الدوليه، يمكن هي من العمليات التي تساعد في المسألة تحت الوكل. يعني احنا دائما الزمن هو اللي بيسرق دائما الناس، والخطط بتاعتنا لو احنا ما بقينا مواكبين في انه نقدر ننفذها في مواعيد المحدده لها بتكون مشكله كبيره جدا. يعني مرات بنحول من الربع الاول للربع الثاني، دي برضه بتكون واحده من المحددات الموجوده. الجانب الثاني التداخل بتاع المصالح الدوليه، يعني احنا ذاتنا في العلاقات الدوليه في بعض التداخلات الدوليه هي بتاثر كبير جدا على العلاقات الخارجيه والعمل الخارجي والمشاركات الخارجيه بتاعتنا، لانها مرتبطه بالامن، مرتبطه بالامن الدولي ومرتبطه بالامن في داخل الدوله، ودي برضه واحده من الحاجات بتاعت التخطيط الاستراتيجي اللي احنا ساعين في انه كيف نقدر نقلل من التحديات الموجوده عندنا. التطور المسهل في الاتصالات، لانه الان العالم بقى قريه واحده، اقل معلومه انت اديتها معلومه ما خاطئه بتاثر كبير جدا على المستوى بتاع التعامل الخارجي وبتاع الدائره الخارجيه وبتاع العمل في داخل الدائره وخططها بداخل الخطط المستقبليه. عندنا زياده الوعي بالنسبه للشعب، الوعي كله ما بقى الشعب الوعي بتاعه عالي، برضه هو بيساهم في المساله بتاعت التعامل الخارجي والتداول بين كل الاعمال الموجوده في داخل المجتمع. يمكن من كل الكلام اللي قلته في المقدمه، بالاضافه لانه العمل بتاع الدائره الخارجيه عندنا بعض المنجزات اللي احرزت في الجانب بتاع المراه، تمثيل مشاركه المراه الخارجيه على مستوى القيادات والمتخصصين والخبراء ومنظمات المجتمع المدني. عندنا التمثيل بتاعهم كان في عديد من المجالات الاقليميه والدوليه، ودي اسهمت المشاركه بتاعتهم في بلوره العديد من الاعمال يمكن ساعدت في تحسين وضع المرأة في التعامل الخارجي. واحد، عمل شراكات اقليميه دوليه، ودي ساعدت كثير جدا في الجانب بتاع المشاركات ومجموعات المناصره. يعني دائما مجموعه المناصره هي بتكون مربوطه بمجموعه المناصره التصوير مجموعة المناصرة دائما هي مربوطة بمنظمات المجتمع المدني، ويكون في عمل بالنسبة للمرأة في حراكنا نحن مع بعض. ويمكن الآن لو احنا حصرنا عدد منظمات المجتمع المدني بضغوط مرأة كبيرة جدا، ودي بتساعد في المسألة بتاعة المناصرة. عندنا في جمعيات
وروابط خارجيه، يعني دائما الدبلوماسيه الموجوده الخارجيه المشاركه فيها المراه السودانيه برضه بتساعد كثير جدا. دي الناس عايزه تكون في علاقات وفي شراكات وفي تنسيق كبير جدا بيننا وبين الدبلوماسيات الخارجيه عشان تساعد في المساله بتاعت التشبيك والتنسيق مع بعض. في مساهمات في الزيارات اللي بتحصل، يعني اي مجموعه بتمشي بالشارع خارجيا في تبادل خبرات بتكون موجوده، في عمل وخطط خطط بتكون موجوده، بتكون مشاركه مع بعض، في تنسيق بيتم، في استفاده من الموارد البشريه والماديه اللي بتكون موجوده. يعني احنا اصلا بنرفد بالموارد البشريه وهناك بيكون في تشبيك وفي تنسيق وفي خطط بتاعت عمل مشتركه بتزيد من العمل بتاع العمل الخارجي في داخل الدائره وبتصب لنا في بصوره كبيره جدا في حركه المستقبل. في يمكن دي واحده من الحاجات اللي يمكن قاعدين نتكلم عنها دائما في انه كيفيه الاستفاده من الموارد. الان المراه هي بقت واعيه في كل الجوانب وبقت مشاركه في كل العمل. عايزين انه حتى في العمل الخارجي عندنا تحديات كبيره جدا. عايزين التحديات الان الموجوده نسمع من الامانه الخارجيه ونسمع برضه من الخبير في انه كيف نحن نقدر نذلل المساله بتاعت التحديات ويكون عندنا مسخر كبير جدا في الخارج بصوره كبيره بالذات للمراه، لانه التركيز لما تكون المراه مشاركه في الوفود الخارجيه بيكون التركيز عليها عالي جدا. يمكن واحدة من التحديات الآن الموجودة هي المسألة بتاعت اللغة، لكن الناس ممكن تساهم فيها بالمسألة بتاعت التدريب وبالمسألة بتاعت تبادل الخبرات مع بعض، عشان على الأقل الزول اللي يكون مشارك لازم يكون مليم باللغة بتاعت البلد اللي احنا حنمشي ليها، لأنه لو أنت تفهم اللغة بتاعت الزول بيكون هدفكم واحد، بيكون لغتكم واحدة، بيكون المشاركة واسعة بالنسبة للزول ويكون في عمل كبير جدا بين الناس، لأنه كل ما كانت اللغة واحدة وكل ما كان الفهم واحد وكل ما كانت الرؤية واحدة بيكون في خطة كبيرة جدا الناس تستفيد منها من الموارد. عندنا حجم مشاركة المرأة بالنسبة لنا على مستوى السودان العدد الكلي بتاعها 17 و18% دي المساهمة بتاعت المرأة. الإحصائية اللي أنا بقولها دي قديمة، يعني محتاجة لأبديتنج، محتاجة لفي إنه الناس في العمل الدبلوماسي الناس محتاجة في إنه كيف تقدر تعدل في الاتفاق. عندنا السفراء 67، عدد النساء 11، وعندنا الوزارات كانت 66، عدد النساء المشاركات 4 بنسبة 15%. عندنا بالنسبة لنا في كل العمل الدبلوماسي كان في مشاركة فاعلة بالنسبة للمرأة، ممكن دي واحدة من العلاقات الخارجية اللي خلتنا نحن نكون مشاركين بصورة كبيرة جدا على المستوى الخارجي، بالذات المسألة بتاعت السفراء بتاعت الوزراء الخارجيين ودي يمكن والمستشارين، يعني دي كانت لها يعني رؤية كبيرة جدا على مستوى البلاد، واحنا ساعين في انه مشاركة المرأة لازم تكون هي، لانها بتساهم في المسألة بتاعت التنمية المستدامة. يعني كل ما كانت المسألة بتاعت مشاركة المرأة بصورة أكبر في الجانب بتاع التنمية المستدامة بيساهم لنا في 17 هدف وبيصب لنا في كل الغايات الموجودة عندنا على مستوى السودان على مستوى خارج السودان. ودي يمكن واحدة من التحديات الموجودة في إنه إحنا عايزينها تكون فيها حراك كبير جدا بالنسبة للمرأة. المرأة في العمل الطوعي مشت بصورة كويسة جدا، زي ما ذكرت إنه بدأت تزيد أعداد منظمات المجتمع المدني برئاسة المرأة في تقديم كل الخدمات ومشاركتها خارجية. يعني المشاركة الخارجية برضه بقت تزيد بصورة أكبر بالنسبة للمرأة، ويمكن دي واحدة من التحديات الكبيرة جدا برضو الموجودة عندنا في إنه إحنا عايزين كيف من تبادل الخبرات بتاعتنا ومن الدورات التدريبية اللي بنطلقها في إنه ننزل كل العمل على مستوى الولايات المختلفة في إنه نزيد من عدد مشاركة المرأة بصورة أكبر، وإنها كيف تقدر تساهم مساهمة فاعلة وإيجابية في الجانب بتاع العمل الخارجي. يمكن دي بالضبط النقاط الأساسية اللي احنا خطيناها، ويمكن من خلال المساهمة ومن خلال تبادل الخبرات مع بعض والمشاركة والأسئلة المقدمة دي يمكن تزيدنا بتخلينا احنا نوسع في تقديم الأوراق بتاعتنا القادمة. ويمكن مع ذاك نسمع للدكتور السني وللأخ الضيف إن شاء الله في عدد من النقاط الكبيرة جدا يمكن احنا عايزين نستفيد من كل النقاط اللي حتتقدم لنا في الدروس المستفادة. احنا عندنا دروس كبيرة جدا مستفادة كيف نحن نقدر نستفيد منها مستقبلا، في التحديات الموجودة عندنا كيف نقدر نذلل التحديات دي وبالذات التحديات الخارجية في انه نحن نقدر بعد ذاك نقدر ننفذها على أرض الواقع. بالنسبة لنقاط القوة ونقاط الضعف دي أصلا مقدور عليها لأنها هي حاجات داخلية
وفي داخل الامان وفي داخل الدائره تحت الدائره الخارجيه، ودي بيساهم في انه كيف نحن نقدر نزلل من كل الاخفاقات الموجوده، وكيف نستفيد من الموارد البشريه والماديه. الان عندنا موارد بشريه كبيره جدا، الاستفاده منها بالتدريب وبالتاهيل وبتبادل الخبرات. الموارد الموجوده نعم بسيطه، لكن لما نحن نقدر نعمل تنسيق وتشبيك مع كل الجهات المختلفه، دي بتساعدنا في انه نحن نقدر نستفيد منها بصوره كبيره جدا، نوسع من اطار العمل في الدائره الاجتماعيه ان شاء الله. كتر خيركم وبارك الله فيكم والسلام عليكم. شكرا اختي يا اسماء فيها حقيقه، يعني طافت بينا طافه زي ما قلت طواف جميل، ورسلت رساله عميقه عن دور المراه في العمل الدبلوماسي. وحقيقه نحن بنمثل الدبلوماسيه الشعبيه، وزي ما قالوا في دبلوماسيه برلمانيه، لكن نحن بنمثل في منظمات المجتمع المدني وفي احزابنا دبلوماسيه شعبيه بتشارك في منابر عالميه، بترسل رسالتها، بتعلن ادوارها، وبتشارك الهم العام، خاصه في ظل التعقيدات الكبيره اللي بيعيشها العالم وبنعيش نحن في دولنا. على المستوى القومي العمل الخارجي داير عمقي ترابطي داخلي قومي، وبعد ذاك الناس بتنتقل الى العمل الخارجي بقوه في تحديد مطلوبات العمل الخارجي للمراه. نحن الليله محتاجين يعني كسب المراه السابق انها عملت شراكات اقليميه ودوليه، يعني ساهمت وشاركت في منابر عالميه، عملت مجموعات ضغط ومناصره، خشت في لجان وخشت في جمعيات وعبر البرلمانات، عملت ادوار كبيره في العمل الخارجي والعلاقات الدوليه. نحن برضو واستفادت خبرات واخذت تبادل مع الاخرين. فنحن محتاجين نأطر او اطر مرجعيه تحدد لنا الامانه الخارجيه في اننا كيف يعني نبلور الافكار وكيف نخرج من نطاق القوميه الى نطاق الاقليم والعالم بفهم يحقق لنا اغراض. وانا برضو دايره اضيف ان احنا عندنا رؤيه مستقبليه على اساس انه اخواننا في الامانه الخارجيه يكونوا ملمين بانه نحن في محطه. الكلام اللي قالته اختنا اسماء يعني حقيقه خطتنا في قالب المكتسبات اللي كسبتها المراه وادوارها اللي كان قامت بها في الفتره السابقه، وفي نفس الوقت التحديات والفجوات اللي لاقت المرأة وهي كثيرة، كيف انه احنا يعني نقاط الضعف دي نحولها لقوة، وكيف نتجاوز التحديات والمهددات الكبيرة. المهددات الكبيرة دي أكبر الصراع العالمي والصراع الداخلي برضه، فدي مهدد للعمل كله. فنحن مع بعض دايرين رؤية من أخواننا يخطونا في قالب الصحيح لعمل المرأة في العمل الخارجي. حقيقة محتاجين نرفع مستوى مشاركة المرأة في الفرق الإقليمية والدولية والعالمية، ومحتاجين نعمل إجراء تقييمي لمشاركة العمل الخارجي مع الأمانة الخارجية. محتاجين نقيم الفترة السابقة المرأة كسبت شنو وشاركت بهذا مستوى، ومشاركتها كانت إيجابية ولا كانت سلبية، وكسبنا منها شنو. دي محتاجين نقيمها. برضو الحاجة إلى توضيح آليات المشاركة. نحن حقيقة عندنا إشكالية في إنه محتاجين نحدد أطر وآليات لكيفية المشاركة وإعطاء المرأة مداخلات في مسودات الوثائق والعقود والبروتوكولات لأنه إحنا بنمشي مرات بيكون مشاركة وجاية. إحنا دايرين تفوكسين في حاجات أساسية. صوت المرأة لازم يكون عندها بصمة في المسودات الوثائق في العقود والبروتوكولات، وتحدد معوقات العمل الخارجي والفجوات والتحديات الشاملة اللي احنا يعني قاعدين نعيشها وقاعدة تلاقينا. دايرين نيسر المداخلات باستخدام التقنية برضو. اخواننا في الامانة الخارجية احنا دايرين كيف عبر التقنية نقدر نربط نفسنا مع الخارج، نعيد تقديم روحنا بصورة جيدة، نكون شبكات مع الإقليم مع العالم في قضايا المرأة الخارجية. والبرامج المتطورة الحديثة فيما يلي بعدين برامج التمويل والميزانيات، احنا كيف نستقطب في أدائنا مع الآخرين، لأنه العالم كله بينشد الاستقرار وبينشد التطور. فإحنا دايرين ما نغيب ونكون جزء من هذا العالم. دايرين ننظم أطر المشاورات، يعني كيف يكون في كونسلتيشن بيننا وبين كل الأجسام على مستوى في العمل الخارجي.
ونرصد التقدم المحرز. هسه هي ذكرت جزء من التقدم المحرز، لكن احنا محتاجين نرصد التقدم المحرز للدولة في إطار العمل الخارجي، ونشوف وين المرأة شاركت وين المرأة ما لقت فرصة. يعني الآن نحن نتطلع لمشاركة خارجية للمرأة ذات أثر فعال، ما دايرين سفر وجية وشاركنا ونكتب الكلام بالطريقة النمطية الروتينية ديكي. فنحن حقيقة يعني سعيدين بأخواننا في الأمانة الخارجية، أخونا دكتور السني، وسعيدين. وبرضه نحن عندنا إشكالية حقيقية في كيفية تقديم نفسنا في المنابر العالمية، وقد تلاقينا كثير من الإشكاليات في إننا كيف نسيق المسودات، كيف نسيق مذكرات التفاهم، كيف نتخذ القرار، كيف نوقع البروتوكولات والمواثيق دي. دايرين فيها يعني فكرة على أساس إنه الناس تقدر يعني المرأة تكون بصورة قوية في إنها تقوم. والمرأة طبعا إحنا عارفينها الآن يعني أصبحت موجودة، ما بيسحدوها تطلع وسمحوا لها بإنها تسافر وتمشي برا وتشارك، يعني ما في قيود. الآن كل الفاسيلتيز موجودة، فقط محتاجين كيف ندير كل الفرص المتاحة دي نخدها بصورة بيرفكت تحقق لنا الأثر المطلوب. نحن حقيقة سعيدين، نشكر أخوتنا في الإعلام ونشكر كل الحضور اللي بيستمعوا لنا طوالي واللي بيجي بيحضروا منتدانا الراتب ده. والمنتدى أصلا حقيقي للحوار وتبادل الخبرات والأفكار وتطوير رؤى جديدة بفهم جديد، وبالذات نحن بننشد الإصلاح في حزب حركة المستقبل للإصلاح والتنمية. قصدنا ندخل بالمنتدى ده مدخل إصلاحي نحقق به الأثر المطلوب. وأنا يعني شاكرة للحضور ومقدرة جدا، وإن شاء الله يعني ربنا يتيح لنا فرص ثانية في حلقاتنا القادمة. يعني أشكركم جزيلا ولكم كل التقدير، والسلام عليكم. نتيح الفرصة